صدقني يا صاحبي الخدمة ما عجباتو الزبون. هادو هما التيكيات اللي راهم يديروهم لنا. المفيد والحاصل l'équipe، toujours مع réparation toit ouvrant، عندنا هاد les styles de toit toujours خاص، toujours تاع تيغوان هم بقوه. عندنا التيغوان اليتي كيما راكم تشوفوا بكثره، السيارات الالمانية toujours عندنا وحاضره، وبسم الله ما شاء الله وربي يبارك. كيما راكم تشوفوا هادو ليتي toujours عندهم problème تاع toit و rideau، حنعاودوهم له، ما من ما يدخل حنعاودو نخدموهم له. عندنا les تيغوان هادو ما جاونا من بجاية وتيزي وزو، حنعاودو لهم série de toits. وعندنا تيكسون هذا معروف بال décalage، دوك ريڨليوه. كيما راكم تشوفوا خدمنا كاع الطوموبيلات الحمد لله راحوا satisfaits. قعدنا تيغوان تاع صفر تاع 06 تاع بجاية، تحية خالصة للناس بجايه. شوفوا الخدمة و la finition. اللي عجبو الفيديو ما عليه غير partage والسلام.